بسم الله الرحمن الرحيم. تحصنت بالذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء، واعتصمت بربي وبرب كل شيء، وتوكلت على الحي الذي لا يموت، واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوق، حسبي الرزاق من المرزوق، حسبي الذي هو حسبي، حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله وكفى، سميع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت، وهو رب العرش العظيم. تحصنت بالذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء، واعتصمت بربي وبرب كل شيء، وتوكلت على الحي الذي لا يموت، واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوق، حسبي الرزاق من المرزوق، حسبي الذي هو حسبي، حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله وكفى، سميع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت، وهو رب العرش العظيم. تحصنت بالذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء، واعتصمت بربي وبرب كل شيء، وتوكلت على الحي الذي لا يموت، واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوق، حسبي الرزاق من المرزوق، حسبي الذي هو حسبي، حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله وكفى، سميع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت، وهو رب العرش العظيم.
تحصنت بالذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء واعتصمت بربي وبرب كل شيء وتوكلت على الحي الذي لا يموت واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الرب من العباد حسبي الخالق من المخلوق حسبي الرزاق من المرزوق حسبي الذي هو حسبي حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه حسبي الله وكفى سميع الله لمن دعا ليس وراء الله مرمى حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم تحصنت بالذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء واعتصمت بربي وبرب كل شيء وتوكلت على الحي الذي لا يموت واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الرب من العباد حسبي الخالق من المخلوق حسبي الرزاق من المرزوق حسبي الذي هو حسبي حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه حسبي الله وكفى سميع الله لمن دعا ليس وراء الله مرمى حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.